recording for closing. First, connect on WFM SIM card. Then, mm, then open this site. It will ask you username, password. Put username, Dawood's username and password. And then you will get into here inside. بس رقم سري هذا username داوود. بعدين يجي هذا page. بعدين كليك من هنا. خلي وقف هذا عشان يجي كبير. شوف من هنا أنا قفل قبينة 99-1. 99-1 يعني. إيش باقي؟ أنا أقفل هذا باقي هذا مار. أوكي من هنا أسجل MSSH. كليك هنا. هذا 99 هنا. بعدين أنا خلي بوقف هنا عشان يجي كبير. أنا في أول أنا قفل خلاص. أنا ركب إلبا بس باقي بس هذا باقي الحين أنا أبلودها صورة من جوالنا. بعدين add image. كليك هنا. بعدين رو مكان folder بين save هذا الصورة. أولا أنا فكرة هذا أول هذا جديد. هنا يجي كده بس واحد الصورة عشان أول بس واحد بس كلام. نسوي close. بعدين نكتب هنا هات done. أوكي بند كلي هذا. بعدين يجي هنا. أوكي بعدين هنا add image. رو هذا بس أبقى واحد. هنسيب 1 2 3 عشان معلوم إيش أنا upload. 3 في هنا صورة. هذا أول من هنا أنا عشان داونلود. بعدين هحطها في يوتيوب واحد بيج أشوف كيف أنا داونلود هذا. هذا خلاص توك. سوي كلوز. بعدين هكتب هنا دان. أوكي بعدين قفل هذا نوت. هذا يجي قفل. أيوه في باقي 2 هنا. هذا كله هذا بلاك نوتس. في كلام نوتس. علينا أنا أبلود مرة تاني. add روباك. ايش ابقى هذا؟ نقلين. انا في فولدر قول كلام نفسه كده. add image. هنا في سجل نفسه. هنا 1 2 3. add image 2. أنا أبلود الحين الحين سوي بعد كله جديد. بعدين نكتب done. بعدين قفل. بعدين هنا أبلود في قول كلام هنا handhole 4 handhole 6 closure not secure with wall.
أنا أول في سوي فولدر نفسه اسم هذا عشان معلوم فين أنا دا سيف حاجة picture. لا أيوة 99 أيوة واحد اثنين سوي close. طب هنا done. اوكي بعدين قفل الين كله قفل كله قفل بعدين نكتب هنا done بعدين proceed. الحين أول في هنا الحين هذا يجي الحين هذا ما يجي الحين بس يجي بس باقي 3 شفت هنا مرة تاني يجي بس 3 قبيلة هذا 99 كلاس بعد انت كليك بروسيد هذا قبيلة قفل خلاص الحين أنا قفل مرة تاني قبيلة 100-2 100-2 هذا خلاص أنا سويته كده عشان معلوم أنا قفل كله بدين سيب كاس الين كلي هذا عشان يجي كبير أول أنا في كلا سويته قفل بس باقي بس 1 2 3 4 5 6 نوتس هذا كله نوتس الين هذا image أنا في folder اسم 100-2 الين أنا قفلت هذا أنا سجل 1 2 3 عشان معلوم فين إيش أنا دا أبلود 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 كله 9 عشان أول picture من هنا أنا داونلود كله 9 هذا TB 9 TB عشان أبقى بس كوفر طيب كله 9 من STC 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هذا صورة من STC صورة حق أنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 كله مظبوط طيب قفل هنا نقفل هذا النوت أكتب هنا done أوكي بعدين نقفل طيب هنا نروح تاني نوت هذا cover damage هنقول cover damage سويته من هنا add image row up row مكان هنقول هذا cover damage نفس النوت حاجة واحد هذا أول صورة من STC هذا صورة من STC في مشكلة cover كربان أنا قوير تاني هذا جديد الحين هذا جديد هاي upload بعدين قفل بعدين سوي اكتب هنا done عشان خلاص اوكي بعدين قفل عليها شوب تاني نوت انا قفل اول انا خلصت ابلود واحد فوتو بس باقي بس 2 انا خلاص
أنا أركب كده عشان أنا أقفل. أنا كيف معلم أنا أقفل هذا بلق. أيوة أنا خلاص قفل هذا، بس باقي بس هذا. بس أبقى صورة أول أنا خلصته أبلود 4 عشان الحين أنا أبلود هنقول 7 هنقول 5. أنا في موجود. أيوة 2 3 1. أوكي أكتب هنا done. قفل. هنا هكتب هنا not that cell phone plus rope is missing كده. وهنا أولا أنا خلصتها أبلود 2 صورة، الحين بس باقي واحد. باقي واحد 3 هنقول 7 close not أكتب done. أوكي بعدين قفل. بعد هكتب done على طول قفل. هنا أبقى هنقول 4 5 7 not clean 4 5 7. خلاص أنا كده خلصت قفل. أولا أنا خلصت أبلود هنقول 4 هنقول 5 بس باقي بس هنقول 7 ما في لسه ما أبلود. أنا في 2 صورة. أولا أنا خلصت أبلود أنا الحين أبلود واحد تاني 7. أيوة عشان أنا أبقى دموية شيل بعدين نسوي صورة الآن. أوكي قفل. خلاص خلاص هذا قفل. هنا أنا خلاص أبلود هنقول 4 بس باقي هنقول 7. بعدين أنا أروح هنا أنا خلصت أبلود وهذا وول. أنا أبلود جديد واحد هنقول 7 عشان اليوم بس خلصت الشغل ده هنقول. أيوة بتقفل أكتب done. أوكي بعدين نقفل. باقي واحد نوت. خلاص أنا قلق كده عشان معلوم. أنا قفل. باقي واحد أنا خلصت أبلود هنقول 4 بس باقي واحد صورة ما لسه أبلود. الحين أنا أبلود هذا نفس الاسم هذا cable loop not properly inside. هنا loop add image آخر folder 2. خلاص بعدين نكتب done. هذا ما يجي قفل ما يجي عشان في باقي لسه ما في قفل. بعد كله قفل كله قفل يجي. بعدين نكتب هنا done. بعدين بسيط. الحين في 3 لازم في 2 باقي. بعد proceed هذا قبينا قفل. بعدين STC من رياض وأشوف كل صورة أنا أبلود. خلاص كده باقي بس 2 كابينة. تمام كلوز. خلاص كده باقي 2 لسه ما في كلاس. بعد كلاس سويت أبلود نفسه سوي
كيف أبلود داونلود كده. شكرا.